السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله، وعلى كل نية خير، وعلى ما نوى عليه النبي صلى الله عليه وسلم، وعلى ما نوى عليه الصحابة، وعلى ما نوى عليه التابعين، وعلى ما نوى عليه عباد الله الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلى كل نية خير. طبعا اليوم بدنا نتدرب على حرف النون، بدنا ناخد مخرج حرف النون. بس بداية نحن بنحكي الخطوات اللي نحن نمشي عليها حتى نتدرب، حتى يكون عنا آلية صحيحة، طريقة تدريب صحيحة امشي عليها. اعرف حالي اني انا عم بتدرب صح، ما انا عم اتدرب بعدين بستنتج اني انا عم بتدرب بطريقة خاطئة. تمام؟ فقبل ما اشرح او احكي عن مخرج النون، طبعا بدنا دائما نحكي خطوات نمشي عليها. طبعا اول شيء نتبرأ الى الله عز وجل. اللهم اني تبرأت اليك من حولي الى حولك، ومن ضعفي الى قوتك، ومن عزمي الى عزمك، ومن عجزي الى قدرتك، ومن فقري الى غناك، ومن انكساري الى عزتك، ومن ضيق اختياري الى براح ارادتك. طبعا نستعين بالله عز وجل. طبعا نجدد النية، ممكن تكون النية لفظية، ممكن تكون النية قلبية. يعني الأخوات اللي ساوولي قصة وموضوع مشان النية. تمام. تمام. بعدين ممكن استغفار، ممكن صلاة على النبي، ممكن صدقة جارية، ممكن صلاة ركعتين قيام ليل، صلاة ركعتين قضاء حاجة، على نية ربنا يكرمني بنطق مخارج الحروف بالطريقة الصحيحة، حتى أقرأ القرآن بالطريقة الصحيحة. بعدين نعمل حركات للفك. تمام؟ كما قال ابن الجزري: وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. إلا رياضة امرئ بفكه. نستنتج من بيت الشعر إنه وقت كانوا يقولوا لنا شيخاتنا إنه أنت تدريب يوم بدون تدريب بيرجع الفك 7 أيام. وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. تمام؟ لازم نعمل رياضة للفك، هي المخارج رياضة للفك. فكنا جامد أخواتي، الفك جامد. تمام؟ فأنا يحتاج إلى ليونة. يعني نحن بنساوي له حركات قبل ما نتدرب، بنعمل حركات مثلا اللسان، درب لساني، ممكن درب شفتي. تمام؟ ممكن فك السفلي لأحكام الكسر. تمام؟ بفتح الفك من الداخل. أ أ أ أ أ أ أ أ أ. تمام أخواتي؟ كل هاي الشغلات بتساعدني إنه يتلين الفك، يوم عن يوم بصير عندي ليونة بالفك. تمام؟ طبعا فتح المخرج من الداخل هي الطريقة أ أ أ أ أ بتساعدني إنه أنا أتخلص من إذا كان عندي إمالة أتخلص منها. بساعدني إذا كان الفك مو مفتوح من الداخل بيفتح. بساعدني أيضا أتخلص من الغنة. كيف؟ هلأ الحرف وقت بيكون المخرج مسكر من الداخل بيلاقي في طريق تاني بيحمل حاله بيروح للخيشوم، فبصير عندي خيشمة بالحركات وبالحروف أيضا. تمام؟ نعمل بعدين نتدرب على المرآة. تمام أخواتي؟ ما نستهين بالتدريب على المرآة. ما بدي أتدرب على المراية، بتدرب على تليفوني، بفتح الكاميرا الأمامية وبتدرب. تمام؟ المرآة بتساعدني إني أتخلص من كتير شغلات، وأهمها حركة الشفايف وفتح الحلق من الداخل. تمام؟ رابعا إني أنا أتدرب على ما يقل من 3 ل5 ساعات، من 3 ل5 ساعات اتدرب فيهم. تمام؟ وبرجع بعيد نظم وقتي، اعمل وقت خاص فيني انا حتى انا اتدرب. لا تقولي لي ما عندي وقت،
والله اكتبي برنامج يومي، فيك تكتبي أسبوعي وامشي عليه. إذا ما بيزيد معك وقت تعي لعندي. أنا هذا تجربة شخصية، كنت أكتب برنامج يومي، أكتب برنامج أسبوعي، أكتب. أنا إذا بدي أصلي بكتب، بدي أقرأ قرآن بكتب، بدي أطبخ بكتب، بدي درس الأولاد بكتب، بدي شو ما كل خطوة بمشي عليها باليوم بكتبها. شوفي شلون حيبقى معك لا يقل عن 5 6 ساعات تتدربي فيهم، تمام؟ أو أنت تكوني قاعدة فاضية فيهم. هلأ من 3 ل5 ساعات شو بدي أعمل فيهم؟ حقلك على خطوات تمشي عليهم. بداية بتحضري فيديو للحرف اللي أنت بتتدربي عليه. مثلا بتدرب على حرف الصاد، بحضر فيديو للدكتور أيمن السويد أو إلي شخصيا أو أي شيخة من الشيخات أو أي شيخ من الشيوخ، تمام؟ بحضر فيديو إله. ما تفكري هذا الفيديو اللي حتحضريه عبث، لا، هو حيحكي لك. هذا الفيديو اللي انت حتتابعه عن هذا الحرف حيحكي لك مخرج الحرف وصفاته، رح يحكي لك الأخطاء الشائعة، يعطيكي آلية صحيحة تتدربي عليه، تمام؟ يعني احضري فيديو واثنين وثلاثة وأربعة وعشرة كمان. والله ما تقولي والله أنا عم ضيع وقتي بحضور الفيديوهات، لا، انت ما عم تضيع وقت، انت عم تاخدي معلومات وترسخيها بذهنك، بدماغك، بذاكرتك، مشان تمشي عليها بالتطبيق. انت عم تاخدي كل شي معلومات عن هذا الحرف وتخزنيها بالمخ، بعقلك، بذاكرتك. نتيجة التدريب اللي عم تتدربي عليه انت عم تتذكري هاي المعلومات، عم تطبقي. يعني إذا أنت مثلا عم تتدربي على المراية وقلتي مثلا الصالحين، يا الله، الصاد ما بتخرج من الشفتين، معناته أنا عندي حركة بالشفتين بحرف الصاد، تمام؟ تمام أختي العزيزة؟ يعني ما تستهيني ممكن تحضري فيديو الشيخ أيمن السويد ما تفهمي عليه، ممكن تحضري إلي ممكن تفهمي. روحي شوفي أكتر من فيديو، شوفي، تمام؟ بعدين ممكن تسمعي صورة من القرآن، أي صورة من الصور اسمعي. أخواتي السماع بفيد 70%، بفيد 70% بفيد السماع، تمام؟ وحاولي ركزي على الحرف الصاد، مو انت عم تدربي على الصاد، إذا في كلمة فيها صد تركزي عليها، إذا كانت مفتوحة مضمومة مكسورة ألف واو ياء بعدها، تمام؟ أو هي ساكنة، تمام؟ وركزي مو بس عليها، ركزي على أحكام المدود، على الميم الساكنة والتنوين والنون الساكنة والتنوين، اللهم صل على سيدنا محمد، على المدود، على المخارج، على الصفات، على كل شيء ركزي، تمام؟ هلا بعدين بحضر فيديو ثلاثي الأبعاد لحرف مثلا الصاد، لأن الصاد بحضر فيديو إله رح يورجيني ثلاثي الأبعاد، المخرج من الفم، من كل أنحاء الفم، إذا كان في حنك أعلى، اللسان إذا كان بيرتفع، إذا كان بوضع الراحة، إذا من الشفتين، من طرف اللسان، من الحواف، بيأرجيني كل شيء، تمام؟ بعدين هي بتدرب على هذا الحرف بالمد الطويل والقصير، فتحة ضمة كسرة سكون ألف واو ياء، بتدرب عليه منيح، تمام؟ تتدربي على هذا الحرف مع المد الطويل والقصير، وما تنسي تصبي كل تركيزك وقت يكون الحرف ساكن، لأنه أغلب الشغل يعني وأغلب الأخوات بيخربطوا إذا كان الحرف ساكن، لأنه هو أطول الأزمنة، فكتير أخوات تتغلب فيه. أنا جيب قبله همزة مفتوحة مثل أص، إص، أوص. هلأ بالطريقة هاي أنا بركز إني أجيب الحرف ساكن مظبوط، وبنفس الوقت بتدرب على آلية الفتح والضم والكسر، أحكام الكسر، أحكام الضم، أحكام الفتح، تمام؟ بعدين بس اتدرب عليه بالمد الطويل والقصير، بجيب كلمات فيها حرف الصاد بأول كلمة، وسط الكلمة، آخر الكلمة، مفتوحة مضمومة مكسورة ساكنة، بعد ألف واو ياء، بتدرب عليها كتير، تمام أخواتي العزيزات؟ هلأ بدنا نحكي عن مخرج النون. مخرج النون طبعا يخرج النون من طرف اللسان
من طرف اللسان مع ما يحاذيه من لثة الأسنان العليا. من طرف اللسان مع ما يحاذيه من لثة الأسنان العليا تخرج اللام منها، ويخرج منه حرف النون الساكنة، يعني قصدي أنا بعد مخرج اللام بقليل، عرفتوا؟ مو تخرج اللام بعد مخرج اللام بقليل، بس هي هيك مكتوبة بالكتاب، تخرج اللام بقليل. طرف اللسان مع يحاذيه من لثة الأسنان العليا تخرج اللام بقليل، عرفتوا؟ إنه هي بعدها بقليل بس. ويخرج منه حرف النون الساكنة المظهرة والمتحركة والمشددة، وطبعا يصاحبها غنة من الخيشوم. النون فيها غنة من الخيشوم. طبعا هلا النون مو بس هلا هي تخرج من الخيشوم، في طرف مكمل وطرف مكمل. هلا سمى العلماء الجزء اللساني من النون الجزء المكمل، يعني ايضا يخرج النون من الفم ان المكمل، والخيشوم هو المكمل بكمل الغنة، مكمل ومكمل. يخرج مع المكمل وقت أنا بوضع لساني على حرف النون يخرج المكمل، والمكمل من الخيشوم، وسمي الجزء الخيشومي النصف المكمل، يعني بكمل الغنة. تمام. طبعا طرف اللسان، وين طرف اللسان؟ حرجيكم الصورة، أي مخرج اللام، طرف اللسان ما يحاذي من لثة الأسنان العلوية، هاي طرف اللسان. ها أن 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 هلا دائما كانوا يقولوا لنا مثلا المخرج ال ان ار، ال ان ار، شايفين؟ يعني اللام بعدين النون بعدين الراء هيك. تمام. طبعا طرف اللسان مع ما يحاذيه من لثة الأسنان العليا. ها حط ايدي على اللثة، حطي ايدك، عرفي وينها؟ حكينا. وغنة مصاحبة غنة من الخيشوم، من الخيشوم. تمام. شو صفات حرف النون؟ طبعا صفات حرف النون بداية عنا الجهر، إن فيها الجهر. نتيجة إخراج حرف النون بصير عندي تضام للوترين الصوتيين، وانحباس كثير لهواء النفس، واهتزاز الأوتار الصوتية. أن حطي إيدك على الحنجرة، حسي شلون اهتزاز بالأوتار الصوتية. تمام. طبعا النون أيضا بينية، لن عمر، النون بينية، يعني اعتدال الصوت، اعتدال الصوت عند النطق بالحرف لعدم كمال انحباسه كما في الشدة، وعدم كمال جريانه كما في الرخاوة. تمام. يعني لا جريان ولا شدة، اعتدال الصوت. يعني هلا إذا أنت شديتي على النون أو اللام، شديتي على النون أو رخيتي، انسي، أنا بدي اعتدال. خيلوا الأمور أوسطة، لا شدة ولا رخاوة، اعتدال بالصوت، اعتدال بالصوت. تمام. طبعا النون فيها أيضا صفة الإذلاق، سرعة نطق الحرف. إذا أنا ما نطقته بسرعة فهو أنا مثل ما قلت لكم، وقت اللام جبتها إذا أنا نطقتها برخاوة، جبت في رخاوة، فحينفرد لساني ال. أما ال إن إن أن إن أن، سرعة النطق بها وخفتها، يعني ما بدي طول عليه إن، إذا أنا طولت عليه رح يصير أفرد لساني كله أن، لا هو طرف اللسان بس. تمام. طبعا في التوسط مثل ما حكينا، في صفة الاستفال والانفتاح. طبعا اللسان بيكون بوضع الراحة في مخرج النون، أنا أرجيتكم إياه شلون بيكون بوضع الراحة. اللسان بوضع الراحة، وأيضا في انفتاح، في انفتاح.
شايفين؟ وأيضا في الغنة تخرج من الخيشوم. هلا النون عنده مكانين منفتحين مثل ما حكينا، مكمل ومكمل، عنده طريقين بده يطلع من الاثنين، من الفم ومن الخيشوم، من الفم ومن الخيشوم. تمام؟ إله طريقين النون، مكمل ومكمل، وتخرج الغنة من المكمل والمكمل، الجزء اللساني المكمل والجزء الخيشومي المكمل. فإلى النون طريقين. تمام؟ هي انفتاح طريق وهي طريق من الفم وطريق من الخيشوم حتى جيب الغنة النون. تمام؟ أيضا فيها صفة الانفتاح مثل ما حكينا، انفراج ما بين ظهر اللسان والحنك الأعلى، انفراج ما بين اللسان والحنك الأعلى. وأيضا اللام النون فيها صفة الغنة. صفة الغنة بعطيها مقدار حركتين، مقدار حركتين. الغنة مقدار حركتين. أيضا في مراتب. هلا الغنة هي صفة لازمة للنون والميم، والغنة صوت يخرج من الخيشوم، ولازم للنون ولو تنوين، وللميم، وإله 5 مراتب. غنة إلى مراتب. تمام؟ طبعا حكينا فيها صفة الغنة، وهي صفة لازمة لازمة لازمة، ما بتنفك عنا في أي حالة من الأحوال. يعني لو بدي أنطق الحرف ساكن بدي أجيب غنة مقدار حركة، لو بدي أنطقه مفتوح بجيب غنة فيه. بس يعني دائما بنقول إنه تظهر صفة الغنة في الحرف الساكن المشدد أو المشدد. هلا إذا كانت النون ما عليها شدة بوقف عليها بحركة بغنة، أما إذا كانت مشددة لا بعطيها غنة مقدار حركتين، غنة مقدار حركتين. تمام؟ مثل ما قلت هي صفة لازمة للنون. طبعا عنا النون فيها صفة الجهر صفة الجهر والغنة، هي الصفات القوية فيها. هو حرف متوسط. الغنة النون هو حرف متوسط. تمام؟ تمام أخواتي العزيزات. طبعا يعني حكينا من الأخطاء الشائعة أني أنا طول عليها أو أنا شد عليها فأنا إذا طولت على شو يصير؟ حينفرد كل لساني، هو طرف اللسان أن ولازم جيبه بسرعة، في إذلاق، سرعة النطق به وخفته، مو فأنا حينفرد لساني، ممكن ارتفاع وسط لساني كمان، خطأ. تمام؟ أنا بنطق بكل سهولة وخفة، أن تمام أخواتي العزيزات. يا أخوات ما ننسى نعمل اشتراك للقناة، نضغط على زر الجرس، ونعمل مشاركة لكل الأصدقاء والأحباب. وشعاري هو: واجعل لي لسان صدق في الآخرين.